الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين. لا خاب من تمسك بكم، أمن من لجأ إلى حصنكم. صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. فيا ليتنا نحشر في زمرتكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما. ودعوني وأودع السهم قلبي، يا ليتني مت مذ ودعوني أيها اللائمون كفوا. ولكن اللي هون المصاب شنو؟ أيها اللائمون كفوا. ولكن ويلي بمصاب ابن فاطم ذكروني، تلك ذكرى منها تهون الرزايا، ولتلك ذكرى منها تهون الرزايا، وهي من أمهات ريب المنون. تركت زينبا تنادي حسينا، تركت زينبا تنادي حسينا. والله يا ابن أمي ووالدي روعوني والله غيرتني مصائب الطف، حتى إن من يعرفوني لا يعرفوني. قالوا ذكرناهم أويلا، والله وذكرناهم شفنا الدار وحشة وذكرناهم، وذكرناهم وشفنا الدار وحشة أو ذكرناهم، وذكرنا القعدة اللي كانت وياهم، واللي ما نسيناهم أبد، والله لحظة ما نسيناهم. والله وراهم والعين مشبوحة وراهم. إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو. في هذا الحديث للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، طبعا الحديث بمعنى أو بعنوان الإخبار، النبي يخبرنا عن هذه الأمور الثلاثة. يقول: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. شنو الغاية من هذا الحديث؟ خلينا نفهم حديث النبي بطريقة أخرى. شنو الفهم؟ يعني أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يريد أن يخبرنا، يريد أن يحثنا، يقول: يا أيها الناس اهتموا بهذه الأمور الثلاثة، لأنكم إذا متم لا تنفعكم إلا هذه الأمور الثلاثة.
هل فهم هذا؟ نفهم حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لأنك إذا مت لا تنفعك إلا هذه الأمور الثلاث. إذا مات ابن آدم انقطع عمله. بعد ينقطع، كل عمل ينقطع. اليوم يقول أمير المؤمنين سلام الله عليه: اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. ماكو أي عمل بعد، من مجرد أن يغمض عين الإنسان ينتهي عمله، ماكو أي عمل بعد عنده، تكليف يرفع عنه. لكن ايش تبقى عنده هاي الأمور الثلاثة، يكون يهتم بيها. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية. أول شيء وضعه النبي صلى الله عليه وآله وأمرنا بالاهتمام به هو الصدقة. دير بالكم على الصدقة. الصدقة لا تحرف. شوف العلم ليش خلى الصدقة أول شيء؟ العلم والولد ممكن أن يحرفان، العلم ممكن أن ينحرف. إذا نرجع للتاريخ ونشوف أن البارود، هذا البارود أول ما اخترعه صاحب الاختراع دايناميت، زين اسمه دايناميت، سوى الاختراع على اسمه، خلاه للمناجم. شاف العمال انه يستغرقون وقت، يلا يحفرون المنجم، يحفرون الصخور، فقال لهم انا اسوي لكم فد اختراع يفجر الصخور وتطلعون الفحم، تطلعون الذهب من عندها. هذا كان اول الاختراع، الدايناميت والبارود. لكن هسه البارود شنو اللي استخدم فيه؟ شنو؟ في قتل الناس، صار آلة حربية للقتل والدمار. انحرف هذا العلم عن مغزاه. الولد كذلك تربيه تربية صالحة، لكن يجي المجتمع يحرف. لكن الصدقة لا، الصدقة ما تنحرف. انت مبقي خلفك صدقة جارية في حياتك، هاي الصدقة تبقى بعد مماتك، ما تروح أبد، ما تنحرف عن معناها الصحيح. زين، خلي لك مساهم في بناء، مثلا في بناء حسينية، في بناء مستشفى، في بناء مدرسة من المدارس، عائلة فقيرة محتاجة، زين، ورحت سويت لهم بيت، قلت لهم تعالوا ابني لكم بيت، تعالوا هاي السقف مالتكم ليش مثلا لحد الآن مثل هسه ليش سقفكم تشيكو، خلي أبدله واخروا، تسوي لهم سقف مثلا صاب عقادة كذا، ترتب بيتهم وتطلع، قول هاي صدقة جارية. هاي ما تنحرف، لا يمكن أن تنحرف عن معناها وعن ما وقفت له. لذلك النبي وضعها أول شيء، وإحنا أول شيء أيضا نذكرها، زين، ما نذكرها لكن نذكر البديل. النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حديث له يقول: لا يأتي على الميت ساعة أشد من أول ليلة في قبره، فارحموا موتاكم بالصدقة. فمن لم يستطع، شوف البديل شنو، فمن لم يستطع فليقم وليصلي ركعتين، يقرأ في الأولى بعد الفاتحة سورة آية الكرسي إلى آخرها إلى هم فيها خالدون، وفي الثانية 10 مرات إنا أنزلناه في ليلة القدر، ويهدي ثوابها إلى الميت. النبي خلى أول شيء؟ خلى الصدقة. احنا تركنا الأول، وين اشتغلنا؟ بالبديل. مجرد أن نروح ندفن ونرجع، يا أخوان لا تنسون الميت بصلاة الوحش. والنبي قال صدقة، ما قال صلاة الوحش، ما قال صلاة ليلة الدفن، قال الصدقة. اللي ما يقدر يدفع صدقة يروح للبديل. احنا لا، أخذنا البديل وتركنا الأصل. النبي صلى الله عليه وآله: صدقة جارية. ثانيا: أو علم ينتفع به، علم ينفع الناس. مو بالضرورة أن يكون العلم ديني، رسالة عملية أو كذا، لا، أي علم. هذا الميكروفون علم تنتفع به الناس، زين، قلت لك يعني العلم ممكن أن يحرف. هذا هسه الميكروفون اللي نحكي به احنا محاضرة وقرآن، ممكن أن يستخدمه المغني يغني به غناء للشيطان فصار حرام. نفس العلم هذا تحول من الحلال إلى الحرام. أي علم، نظرية علمية، دواء يفيد العالم، كل هذا علم ينتفع به الناس. هذا ما دام هذا العلم موجود، هاي حسنات لصاحبها. الأخيرة التي وضعها النبي صلى الله عليه وآله، بعد ما أريد نطيل عليكم، الأخيرة هي الولد الصالح.
وهاي جدا مهمة. خلينا شوية ناخذ هاي الفقرة الثالثة، شلون تربي لك ولد صالح. هاي كنت نلتفت لها التفاتة شوية، يراد لها بالبداية قبل أن نتكلم بها، يراد لنا صلاة على محمد وآل محمد. ولد صالح يدعي لي بعد مماتي، أو ولد صالح يدعو له. الولد إلى مراتب، مرتبة مراحل. يلا يجي الولد الصالح، مو مرحلة واحدة. المرحلة الأولى قبل الزواج. شلون قبل الزواج؟ وين الولد الصالح وأنا ما متزوج؟ أن تختار له الأم الصالح، الرحم الصالح. عليك بذات الدين تربت يداك، إياكم وخضراء الدمن. قالوا لي يا رسول الله وما خضراء الدمن؟ قال المرأة في منبت السوء، المرأة جميلة تحبها كذا، في منبت السوء، عائلتها عائلة سيئة. إياكم وخضراء الدمن. زين؟ فأولا تختار الأم الصالحة، تختار الزوج الصالح، واحد. ثانيا أن يكون غذاؤك وغذاء الأم حلال، وهي جدا مهمة. الغذاء أساس الولد. شلون الغذاء أساس الولد؟ الولد منين يتكون؟ يتكون من النطفة والبويضة، نطفة من الذكر والبويضة من المرأة. النطفة والبويضة منين تتكون؟ من الدم. الدم منين يتكون؟ من الغذاء. إذن اللقمة الحرام راح تولد نطفة حرام، وبويضة حرام عند الأم، راح يطلع الولد حرام، راح يطلع به أساس للحرام. مو حرام هو الولد، مو حرام، لا زواج، لكن به أساس، عنده استعداد وقابلية لتقبل الحرام، لتقبل الشيطان. زين؟ هاي اثنين. بقت الثالثة وأيضا مهمة. هاي الثالثة شنو؟ قول الإمام جعفر بن محمد الصادق سلام الله عليه، قال لاعب ابنك سبعا. هاي مراحل تربية الولد. بعد ما اجى الولد، لاعب ابنك سبعا وأدبه سبعا وراقبه سبعا. أول شيء ملاعبة، 7 سنوات ما يفتهم هذا الولد إن ولادته إلى 7 سنوات لاعبة. بعد 7 إلى 14 أدبه تأديب، مشي على الطريق الصحيح. زين؟ من 14 لل21 شو تسوي؟ قال وصاحبه 7. شنو صاحبه؟ من 14 لل21 لا تصير أب وابن، تصير صديق وصديقة. خلي ابنك صديقك، صاحبه. حتى شنو؟ حتى يحكي وياك، يصير تواصل بينك وبينه، يحكي لك مشاكله، يحكي لك همومه، يحكي لك الشيء اللي قاعد يشوفه بالشارع، ويا من يمشي، أصحابه شنو، وين يقعد، وين يلتقي. لكن إذا صارت بينك وبين ابنك فجوة، ما راح يحكي لك ولا راح يتكلم وياك. وين راح يضطر يريد يسولف؟ وين يسولف؟ يسولف بالشارع ويلقفه بعد. هذا المجتمع من أصدقاء السوء، من المقاهي التي، مو كل المقاهي لكن مقاهي تحولت إلى محال بيع المخدرات، إلى محال الشرب والعياذ بالله، شرب المسكر. لكن إذا أنت احتويت ابنك، خليته صديق إلك، وقام يحكي لك همومه وتحكي له هموم ابنه. طارد أبوه برا البيت ويا ابنه بالبيت، ابنه يباوع عليه. اجى الأب، يعني جد هذا الولد، طرق الباب، طلع له الولد قال له شو تريد؟ قال له ابونا يعني ما اريد ادخل البيت، بس اريد من عندك بطانيه، هذا الجو بارد برا، بس انطيني بطانيه اتغطى بيها، ما اريد ادخل بالبيت انا وياك. قال له لابنه، قال له بابا اصعد للمخزن، بطانيه قديمه جيبها اعطيها لجدك خليه يروح. صعد هذا الولد، يقول صعد واجى بنص البطانيه، شاق البطانيه نصين، انطى نصها لجده. الاب التفت قال له بابا احنا شو نسوي بها هالبطانيه؟ ليش ما انطيت اياها كلها؟ قال له لا بابا ضميت نص الك.
النص الثاني خليته إلك، من تكبر وتجي هم منطقية. كما تدين تدان. دير بالكم، دير بالكم، علموا أبنائكم على البر بالفعل مو بالقول. مو تقول له بر أبوك وأنت ما بار أبوك، مو تقول له لا تكذب وأنت تكذب قدامه، مو تقول له بابا قوم صلي وأنت ما تصلي. علم أبنائك زين، علموا أبنائكم عمليا. المهم فإذا تربى هذا الولد على هاي التربية راح يصير ولد صالح، وراح يبر أبوه ويبر أمه حتى بعد وفاتهم، يذكرهم، يذكر تربيتهم، يذكر عطفهم عليه. وتأسوا بأهل البيت عليهم السلام. خلينا أسوة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. خلينا أسوة بأهل البيت، كيف نتأسى بهم في أحزانهم في أفراحهم. أهل البيت عليهم السلام. أنا وعزازنا ويا وعزازنا بعدوا علينا، أنا برجاك لا تبعد علينا. اللي فاقد حنان الأخو تأسيا بمولاته زينب والحسين، سعد قلبك والله كل من فاقد الأب كذلك. اسمع على مصطفى ابويا، يردوا علي ردوا علي ما بيعوف ابويا. ردوا علي ردوا علي مكبوا يا حسين ما بيعوفه. انا بعقاله وشطفتك ونشوف ابويا. ذاك الجنت كل يوم طوفه يا ماما. صار الصديق صار الصديق، أنا وتفارقين لا نامت عيوني ونسيني يا أبو. شو تقول له بعدها؟ ويكون عديل أنا يرجع البيت من ماي عيني وشر بيتنا. خويا راح وجفاي أنا يألمني والله الأخوة وليد وحماد يقول خلصوا الأخوة بعد والله خويا راح وجفا وابعد علي حسين خويا وحش ديارنا ظلت ليلتين قبل وقت المسية. يا بعد العيون يا بعد العيون يا بعد العيون ويا شفارجك يا بعد العيون. 7 أيام ما قاعد ويا الأبو. سعد قلب زينب تدخل إلى دار الأخوة، كذلك مولاتي زينب. اسمع بعد يا عيال الحسين، اسمعوني بعد الأخوة والله ما حد يلومك، لا والله اللي يبكي على فراق الأب خيمة. ها أقدر رحمة الله على روح حسين ذهب ومكي. اي والله ابو مصطفى. اسمع بعد شو تقول لي. ها غرفتك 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 بويا معي، غرفتك بويا حي حي وحتى الهدوم بعد منك عطر بيعني غازل بويا. بعد بعد كل ذكرياتك عايشة وياي، بس اصفن قبل عالبال مرت.
مك ابويا موتا الف موته بعتبة الباب، لان كل ذكرياتك ساكنه البيت بيت. شو تقول له بعدها؟ يا ما تدري ما تدري بناتك بيحن صار بيه. ما تدري ما تدري ما تدري بناتك يبيحن الصماير عن علم شلت يا راح الدار يتيمات بعدك ظل صغير. انا والفلك بيحن عقبك انذار على الون والبواكي شد الغزار. شو تقول له بعدها؟ وعلي مشتاق لك يا خيمة البيت يا ابو. لكن بعد يرجع القلب موقف عندما زينب رجعت الى الدار. ايوه الرجل بعد خير. اذكروا اهل امواتكم بالخصوص ليلة الجمعة، وتذكروا بذلك أهل البيت عليهم السلام. أبا عبد الله الحسين سلام الله عليه بعد أن ذهب أصحابه أهل بيته أولاده أخوته، وذهب العباس سلام الله عليه بقي وحيدا، يقول دخل إلى الخيمة أخي زينب اجمعي للعيال والأيتام حتى أودعهم. دخل الحسين سلام الله عليه إلى خيمة النساء والأطفال، تعلقت به ابنته سكينة عزيزة الحسين سكينة. أبا يا حسين أبا يا حسين أبا خذني معاك يا ابويا نروح كل احنا فداياك. يا ابويا نروح يا ابويا نروح كل احنا فداياك، خذنا للحرب يا حسين وياك. بويا غيبه يا ابويا وقعدتناك واقول نسافر ويومين يصدر. راح وشلون بي ابوي ويا قوة قول لا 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 تخفي علي. انا ابوي حسين قوة قول لا تخفي علي، وانا بعازتك وشلون بي وانا بعازتك وشلون بي. انا لو حايحي اشوف انك بعد لو حايحي يا ابوي. بعدنا خويا بعدنا ابن المعتب ما قضينا، بعدنا وياك ما خلص حكينا. يا ابويا الموت تتخيل احنا
يا نايم بالتراب غمض عين ابويا والله ما حد يلوم يبكي على فراق الابو سعد الله قلبه من ايات الحزن كذلك كل فاقد ابو والله اسمع بعد علي كذلك مصطفى الاخوه وليد وحماده تعزيه لسيد الشهداء مصاب الحسين خير ما نستشهد به لكن 7 ايام ما سامع كلمه البوع ما قاعد ويا خيك ما سامع كلمة الخوي يا خيمتنا سترنا ونست البيت يا ابوي ويا خيمتنا سترنا ونست البيت بك ابويا لك ابويا انا لطولك وين مشيتك ولا حنيت لطولك كل مشيتك انا حنيت يا ماي العذاب يا ماي العذاب من ليلي شحيت بوي انا ابوي اريد انك احزن بوي اريد انك تجي تشوف حالي احب انا نمت وانت على بالي او ما نمت وانت على بالي يا خيمة ابويا وخيمة جحالي كونك تجي للبيت وتريد خويا روحي يا خويا عليك تنشد يا طش الضعان طش الضعان طش الضعان طش الضعان طش الضعان وتفارقنا وعزازنا بعد وقليل اسمع كل من فاقد الاخو الحسين انحنى ظهره امام العباس تلك الابيات والله توجع قلب كل من فاقد اخو اللي عنده اخو اسمع بعدها يقول الحسين ما ان وصل الى جثمان العباس روحي له الفداء محدودة بالظهر يوصف لنا الشاعر شي يقول له بعدها قال له اخوي عباس دفق عينك دفق عينك اريد انزامة الخوان دفق عينك عين ما يا ماماك اريد مزامة الخوان يا ترضى حسين خيك ينذبح حجام انا حنيني معلمنا على الافراق يا شايل عيني راح المحن اخوي يا شايل عين يا راعي المحن منك ما نمل نقعد سنين نهيذ اسوال فكر تسولف يا شمعات بيتنا يا شمعة بيتنا الطفت عليا ابويا ولا حجايه محذب ابويا على جثث البنات نخلينا حاميات روحي يا ابويا
حبي عليك انشيان ويا لا تلومون لا تلومون دمعي من نحلي وعلى فراق الابو يسوي الخلال لا لله وانا اليه راجعون. انا يوم راح بالسنبواجي وعلى ابويا بالسنبواجي البواجي يوم يفز بالليل انا ويا الخواجي قل الاخ شي عوض الوشال انا قل لي وعلى فراق الأخوة فراق الأب فراق العزيز ما يلام الله كل من يفقد أخيه كل من يفقد عزيز على قلبه. أي الأبيات بعد واسألكم الدعاء إلى فقد الأخ وإلى فقد الأب ذلك للبنت الفاقدة الأب وعشر الله أنا قل لي تقل لي الأخ شي عرض الوشال وفراق ما ينحمل شتال مويا وفراق مرق وجرعته وعلى فراق الأبوق وجرعته بروحتك قلبي شلعته يا ابو للعازل العازل الابو يا ناصرته دفن الموت كونوا ولا دفنت ابوه أمنية كل من فاقد عزيز بيت الدعاء كل من مودع الأب مودع الأخ اسمع وليد وحمد وعلي مصطفى شي يصير شي يصير لا يطلع حليم ما ميت انت البارحة شي يصير نافذ الصبح ما القى شادر فاتحة ترى الماء عند ابوه الماء عند ابوه يشبع مذلة ابو يا حسين ابو يفرق يا ناس اش يحين زينب بعد تقول اخويا دنجينا نجدوا عليك ودنجينا صاحي الشمور عباس انا وينا وعلى زمقه وعلينا من بتشين ابو
لازم خو علينا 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 ماما علينا من بكينا وعلى خال الولد شن نسان يا ابو ويا خالي الولد شن نساني طلبت ابيات بعد بحق المرحوم حسين بعد كذلك لفقد الاخ. هذا البيت بعد وصلكم الدعاء عذرا على الطالع لكن طلب من الاخ علي وانا بخدمتكم ان شاء الله. شو تقول له بعدها؟ الوالد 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 مات الوالد ما مات مات ما مات مات وعلى ما حاسب ابد موته صار البيت موحش من عقب صوت ابويا ابويا صار البيت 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 يا ابويا موحش من عقب صوته ابوي بخير صحته وابد ما عالبال بساعة يطيح غفله وشمته ابوت انا راح ابوك ويا راح ابوك راح ابوك راح راح ابوك الجال خيمه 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 وبعد ما تسمع وحيدر شلون اخوي؟ حجي الله شنو شنو ماي واللبن يلا بسرعه. هاي موجوده هاي بيده بيده يفتح ما تكفى عليك يلا روح من الاخير وتعال. تعال تعال سوي معاك مغصوب
الله يرحمه. سمعت صلى على محمد وآل محمد. خليه يكمل ما هو يلا شيخنا تفضل شيخنا. على صفحة إذا لقوا غير في الجماعة. وليد ايه ايه ابو علي هو مصابنا هو.